أراضٍ زراعية واسعة تشتهر بها محافظة القطيف، تتميز بوفرة المنتجات الزراعية مع الإقبال الكبير عليها في شهر رمضان المبارك. المزارع عبد الحميد السنان من قرية الأوجام بمحافظة القطيف يمتلك العديد من الأراضي الزراعية، حيث يؤكد على وفرة المنتجات من الخضروات بأنواعها مع أسعارها المناسبة. محصول من جميع الأصناف متوفر والحمد لله، من الطماطم والخيار والباذنجان والشمام إن شاء الله جاي، يمكن خلال ال10 الأيام المقبلة ينتج الشمام موجود. احنا ننتج إلى السوق المركزي، يعني تسويقنا إلى السوق المركزي الدمام، من الدمام بعد التجار توزع إلى المناطق الثانية. هذه الأرض الخضراء المعطاءة لم تؤثر أزمة كورونا على العمل فيها، فما زالت الأرض مليئة بالخيرات. عندنا من الطماط حدود من 15 طن إلى 20 طن موجود يوميا. الأسعار الحمد لله، يعني في الشهر المبارك هذا الأسعار الحمد لله زينة. تنتج هذه المزارع يوميا في محافظة القطيف أطنانا كبيرة من الخضروات، حيث تضخ إلى الأسواق المركزية بشكل يومي. للإخبارية محمد الحمادي، القطيف.